عبد المجيد، وساكن هنا، ساكن في دوار يمين شاله. ولكن نهار الواقعة ما كنتش هنايا، كنت في كازا، كنت خدام. نهار الواقعة جينا في ديك الليلة نيت وصلنا هنا، ولكن لقينا الكارثة، لقيت الوالدة والخوادريه الصغيرة ماشو ما قدرتش نجبدهم ذاك النهار، ما جبتهمش حتى دازت شي 3 ايام. واي كيما كانوا كيما نقولوا الوقاية ما دخلتش حتى دازت شي 4 ايام حتى صافي حتى عباد الله فقدوا الامل باش يجبدوا اخرين. دابا راه باقي شي جوج تما باقي ما جبدوهمش، باقي كيقلبوا. وكي دابا كعارف راه دابا راه الشتا، راه عباد الله مكرفسين بزاف. راه عباد الله كاين الخير، كاين الماكلة وكاين الفراش، ولكن عباد الله راه خاصهم فين يسكنوا. دابا راه كاين كواطن، ولكن راه ما نحبسش الماء. دابا راه كتوصل ديك 6 الصباح، ديك 5 الصباح، راه ما خاصك ما غاديش تنعس هنا من كثرة البرد. كتلقى كتخرج من على برا كتلقى كيطون هابط ليه الماء ديال البرد. هادشي اللي كان. وكنطلب والله يكون شي حل. اما دابا انا راه باقي بوحدي، فين ما مشينا كنلقى. دابا كاين اللي خلات لي، دابا كاين اللي مات ليه هنا الراجل وبقات مرتو وشي جوج وليجات ولا ولد واحد، ما كاينش فين غادي. المهم كنطلب والله شي حل، كنطلب الله هو الاول يدير لنا شي حل. كيما ريبها ما بين 3 ثواني غيقادها في 3 ثواني. هادشي اللي كان. شكرا بزاف. يا خالد ايت وكريم، ساكن في هاد الدوار، وعندي جوج ديور كله ضربوا ليا، مشات العائلة، مشى كلشي. انا مات في 86 واحد، وبقاو لينا دابا شي جوج اللي مازال ما جبناهم. السلطات الله يجازيهم بخير خدامين شي 4 ايام دابا، مازال كيجبدوا فيهم، مازال تيجبدوا فيهم، مازال كاع ما لقاوهم هذوك جوج الناس اللي بقاو. وهذا الشيء هو اللي كاين. المسؤولين يديروا معنا الحل في السكنة، الله يجازيهم بخير. السكنة راه دابا وقت الشتاء والبرد والثلج، ما عندنا فين نباتو، ما عندنا حتى حاجة. حنا منا للسما، لا اله الا الله. انا سميتي ابراهيم ايتو قادر، ساكن في دواري من تلا. هذا الدوار اللي تري بحال هكا اللي كتشوفوا، دواري من تلا، جماعة انكال، دائرة مزمز، اقليم الحوز. اختي هكا اللي كتشوف انكال كان العاصمة مزيانه ديال انكال وائي من تلا، وجاب الله هادشي، جا من عند الله، ما عندنا ما نديرو اختي. لا اله الا الله محمد رسول الله، انا لله واني اليه راجعون. كنتمنى ربي يرحم هاد الناس اللي توفاو، ولا يعطيهم مقامهم في الجنة ان شاء الله. واختي هاد الناس اللي باقيين انتم كتشوفوا عايشين في القياطنا هكايا، ولاني دابا وقت الشتاء والبرد راه صعيب هاد السكنة ديال القياطنا اختي. وواحد المشكل دابا نيت، واخا كاين القياطنا وداك الشيء اختي، ولاني الطواليتات حاشاكم ما كاينش، الطواليتات ما كاينش. العيالات تيتكرسوا خصوصا بالليل، خصوصا بالليل اختي. والرجال بعدا لقاو كيديروا، ولاني البنات الصغار والعيالات تيتكرسوا بالليل اختي. بالنسبة للطواليتات ما كاينينش. وما الخير عطا الله، كاين الماكلة وكاين الملابس وكاين كلشي، الغطا كلشي كاين الحمد لله هاد الساعة. ايوا اختي كنطلبوا غير السكن، السكن هو مهم، هو مهم اختي. قبل ما تخرجوا ما تنساوش تابوناو في la chaîne YouTube وبارطاجيو الفيديو مع اصحابكم في مواقع التواصل الاجتماعي، وما تنساوش ديروا j'aime.